Azul حبابي وحبيباتي، معكم حبيبتكم ديهيا اللي تحبكم قد الدنيا. كما راكم تشوفوا راني برا وراه البحر وراني vraiment فرحانة وراني في وهران. بغيت نبدل لكم الجو ونكسر لكم الروتين تاع اليوتيوب وندير لكم حاجة برا، وقولوا لي لا عجبتكم ولا لا. اليوم حبيت نشارك معكم مشترياتي من Gold Rose و Flormar ونعطيكم النصائح اللي تمنيت انا كل وحده عطاها لي. قبل ما نبدا الفيديو وقبل ما نبدا partager معكم المشتريات تاعي، حبيت نقول لكم باللي هذا الفيديو ما راحش sponsor. هادو الصوالح كاع شريتهم بدراهمي، هما ماهمش سامعين بيا كاع لا راني ندير فيديو ولا ما رانيش ندير فيديو. علاه شريتهم؟ خاطرش عندي بزاف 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 حباباتي اللي يبغوا هادو la marque زوج، يبغوا Flormar ويبغوا Gold Rose، ويقولوا لي دي هي please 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 احكي لنا عليهم. وثاني حاجة واحدة اخرى، كاين بزاف يبيعوهم كيف كيف، مثلا eyeliner feutre يبيعوه كيف كيف، صورني ياك يبيعوا كيف كيف، بصح شهواله ال prix ماشي كيف. المهم هادو الصوالح وهادو les détails كاع راح نبارطاجيهم معكم. Alors حبيباتي نقول لكم باللي الا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا like. اذا كنتي تحبيني وما تشوفي la chaîne تاعي ديري لي like باه تشجعيني باش les vidéos تاعي يكونوا toujours top. كيما اليوم راني بدلت لكم الروتين، كي تشجعوني هكا نزيد ندير حاجة جديدة. وبغيت نقول لك ثاني اذا كنتي جديدة معنا وحبيتي القناة تاعي وحبيتي les vidéos تاعي وعجبتك المواضيع اللي نحكي فيهم، ما تنساش ديري subscribe، ديري abonner، ديري اشتراك في القناة تاعي، وهكا راح يوصلك كل فيديو جديد. باه نبدا الفيديو كيما قلت لكم هادو الصوالح كاع شريتهم، كي تشري راح يعطوني فاتورة كيما هكا. Voilà هذه من Gold Rose، هذه وحده اخرى فاتورة من Gold Rose، voilà باش تشوفوهم غاية. وهذه من Flormar، voilà قداش طويلة، معناها راني شاريه بزاف صوالح وراني جبتهم. علاش؟ نتوما دائما تقولوا لي دي هي حطي لنا les prix وقولي لنا les prix. Alors راني جبت كاع الفاتورة معايا باش نقول لك كاع les prix. Voilà alors باش نبدا لكم ب fond de teint تاع Gold Rose اللي هي stick، شريتها 65000. شريت منها زوج، شريت واحد يكون clair باش ندير فيه fond de teint تاعي، وشريت واحد يكون foncé باش ندير فيه contouring تاعي. Voilà دايرين كيما هكا بهادو، voilà دايرين كيما هكا. هادو vraiment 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 عجبوني بزاف. الحاجة الوحيدة اللي ما عجبتنيش فيهم هي الكتبة تاعهم اللي تتمحى. هنا كانت مكتوبة Gold Rose وبعد كي تلمسها تتمحى. Mais عجبتني la couleur تاعهم noir، عجبتني صغار. علاش؟ تقدري تحطيهم هكا في الحقيبة تاعك كي تكوني خارجه ولا تبغي ديري ماكياج ولا تكوني في عرس. Voilà راح نوريهم لكم. هذه جاية دايرة كيما هكا la couleur تاعها، راح ندير لكم هنايا في يدي. Voilà ال numéro تاعها 20، voilà ال numéro تاعها 20. هذه مليحة، راكم تشوفوا فيها باللي فيها ريحه تاع فانيليا، و vraiment vraiment تعجبني هذه الريحة. والتغطيه تاعها لاباس بها، التغطية تاعها vraiment مليحة، يعني التغطية تاعها مليحة ومليحه خاصة للناس اللي البشرة تاعهم زي ناشفة. Par exemple كانت البشرة تاعك ناشفة، هذه fond de teint مليحة ليك بزاف. وشريت هذه fond de teint نفس la marque بصح هو لا foncé. Voilà كي دايرة، وراح ندير لكم هنايا شوية فيد. ال numéro تاع هادي 06. Alors ال numéro تاع هادي 06. علاش نبغي ندير بها contouring؟ وثانيك بزاف بزاف الناس راهم يشروها ويديروا حاجة واحدة اخرى اللي هي concealer. Voilà concealer، هذه هي ال packaging تاعها كي دايرة. غادي نحله، كي تحلية تلقايه داير كيما هكا. Voilà وهذا جاي vraiment مليح. علاش؟ باش يساعدني. Voilà تدركيه من هنايا تخرج لك ال produit تساعدني باش نوزعهم هاد ال produit على الوجه تاعي. ومن بعد كي ندير طبطابه، التغطية تاعه ماهيش مثاليه حتى لتماك، لكن vraiment مليحة. يعني وحده تاع كل يوم ولا وحده تبغي تروح تعرس ولا vraiment يجيك غاية. Surtout الى نصيحة نقولها لحباباتي انك ديري له تبتيه بال poudre. ال poudre هذه تكون banane، la couleur تاعها رايحة شوية صفر banane، ولا تكون يعني بودر تاع ال vernis اللي راني دايرته ثاني من Gold Rose. Voilà شي كيما هكا داير، هذه هي la couleur تاعه. حاجة اخرى حاب نبارطاجي معكم اللي هي vraiment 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 عجبتني بزاف وكنت نحوس عليها، اللي هي lipstick gloss. Alors هاد ال gloss زيادة على انها gloss riche بزاف بهاد la couleur، يعني كي ديري la couleur هادي تخرج لك كيما هكا. و vraiment vraiment عجبني بزاف خاطرش كنت نحوس على هاد la couleur. و même temps واحد الخطرة كنت درت لكم فيديو، غندير لكم، كنت درت لكم فيديو وحده قالت لي دي هي شواربك راهم يبانوا كبار وراهم يبانوا bombés، واش درتي لهم؟ في الحقيقة انا درت غير هذا فوق الشواربه تاعي في الوسط تاعهم، وكي درتها في الوسط تاعهم خرجت هاد la couleur. Voilà هذا هو. شوفوا la couleur تاعها كيفاش. حاجة واحدة اخرى شريتها من Gold Rose هي هاد الايلينر داير كيما هكا. Voilà جاي في ال marron، هذا هو غادي نحلها لكم كاع شحال فيه produit باش تعرفوا. Voilà هذا هو شحال فيه produit. والبنات اللي يقولوا لي ديه ورينا ال prix، كونوا sûrs باللي غادي في المونتاج ندير لكم les prix ونوري لكم كاع الصوالح، ولا نديرها لكم في صندوق الوصف. قرطه كبيرة. ها شوفوا جيت ندير كيما هكا قرطه. هذه معلومة مليحة بزاف ومزيان اللي قرطتها انا. علاش؟ باه نقول لكم حرزي روحك كي ديري ما تخرجيش بزاف، وانما خرجي غير شوية على حسب انتيا ما راكي باغي ديري. Voilà راح نوريكم. هذه هي la couleur تاعي. Voilà هذا عجبني بزاف. انا كي نديرها في الحقيقة انا ما نديرش ايلينر كيما هكا بصح هو، ولكن بغا ندير smoky eye la couleur chocolat. واش ندير؟ نحطه شغل هو ال base تاعي ونمحيه بشوية تاع pinceau، وهكا راح يكون base مليحة ومتينه، تخرج لك ال couleur تاعك vraiment waouh وحاجه top. دركا راح ننتقلوا ل Flormar. Voilà Flormar راني شريت eyeliner feutre اللي هو داير كيما هكا. Voilà هذا هو، وراح نوريه لكم هنايا كي جاي. Voilà هذا شريت زوج مع بعض. علاش شريت من Flormar وشريت Gold Rose؟ باش نجي ونقول لك نعاودها لك اللقطة جات فيها، باش نجي نقول لكم يعني نعطيكم نصائح ونعطيكم انا تجربتي الخاصة، وشوفوا نتوما الحاجة تاعتكم. Voilà شوفوا هذا Gold Rose وهذا Flormar. دوكا راح ندير لكم Gold Rose وتشوفوه. Voilà حاجة واحدة اخرى حبيت نشاركها من Flormar هي، désolée راهم تضحكوا عليا كي راني ندير لكم فيديو. حاجة واحدة اخرى حبيت نشارك معكم هاد ال gloss، وثاني حبيت voilà هاد ال gloss. حبيت نشارك معكم هكا. الا شفتو كيما هذا ال gloss la couleur تاعها هنا راهي تبان riche وراهي تبان شابه، لكن هي راح كديري على شبه غادي كاع تبان. معناها اذا انت كنتي باغي تشري gloss فيه la couleur riche، je préfère تشري Gold Rose. الا كان بغيته تكون la couleur تاعه simple وخفيفة وغير باه ديريه من الفوق ويعطيك شفايف bombés، اشري Flormar. حاجة واحدة اخرى بغيت نقول لك باللي Gold Rose ال gloss تاعه رخيص على Flormar. Alors هاد المعلومات راني نقولهم لك، شوفي تي على حساب دراهمك، شوفي تي اش تبغي تشري وحاجه اللي تساعدك. Mais انايا نقول لك على حساب التجربة تاعي الشخصية وعلى حسب الحاجة اللي ساعدتني، وثانيك على حساب الحاجة اللي تمنيت لو كان قالوها لي. مازال trousse كبيرة ومازال صوالح كبار ومازال ما كملتش. المهم سيد قصبت على المهم من Flormar شريت حاجة من Flormar شريت حاجة vraiment عجبوني بزاف اللي هي eye shadow. شريت هادو زوج eye shadow waouh vraiment حاجة top. ودركا اش راح ندير؟ راح ندير لكم يعني swatch، معناها غادي نوري لك هذا كي داير. Voilà شوفوا la couleur تاعه vraiment bleu riche جاي في ال turquoise، يعني حاجة vraiment top. Voilà voilà هادو زوج شريتهم ب 70000 الواحد، شريتهم 70000 الواحد. La couleur تاعهم حاجة خيالية، حاجة top. بصح بغيت نعطيك معلومة، هذا ما غاديش ديريه كيما هكا، هذا تشمخيه. تشمخيه، ديري معاه Fix Plus، معناها كي تبغي ديريه في العين تاعك غادي تقربي ال pinceau تاعك، تشمخيه بشوية Fix Plus، ديريه تغمسيه في ال fard à paupières تاعك وتحطيه على عينيك، يخرج لك حاجة vraiment top. الا راكم باغيين ندير لكم فيديو تاع الا راكي باغيتني نسيهم لكم، نقول لك انا كيش درتهم، ندير لكم فيديو وخيروا la couleur اللي راهي عجبتكم، سواء كان هذا ولا هذا. راح ندير لكم فيديو وحاجه اللي تبغوها راح نديرها لكم. المهم هذاك واش على هضرت، راني مقبله. زين من Golden Rose، من Flormar ثاني راني شريت fard à paupières واحد اخر، هاد la palette نشوفوا فيها جاية صايرة voilà هادها. هادي شريتها 50,000 ولا 55,000، مانيش عاقلة sûr شحال، بصح شوالا sûr راح نحطها لكم في المونتاج في الفيديو من بعد كي تلقاوها في كاش بلاصة من هنايا مدرح حدايا. المهم هادي حاجة vraiment روعه. علاش؟ هاد ال couleurs ماشي غنديرهم transition color، ماشي غنديرهم في la base تاعي ولا نديرهم هاد la couleur هذا راكم تشوفوا فيه هذاك. المهم هاد la couleur راكم تشوفوا فيه تقدري ديريه تحت العينين هنايا باش تثبتي به ال concealer تاعك، و vraiment حاجة شابه. هنايا pigmentation تاعهم هذه vraiment حاجة واو، pigmentation تاعها حاجة روعه، عجبتني بزاف وكراني رايحة نزيد وحده parce que vraiment عجبتني، وعابالي بلي غادي نستحق هاد la couleur اللي جاية yellow banana باش نفيكسي بيه ال concealer تاعي. المهم حاجة واحدة اخرى بغيت نقولها لكم من Golden Rose، راني من Golden Rose، راني Flormar. المهم هذه Golden Rose Flormar مشترياتي، c'est pour ça غادي ندير خطره هاك وخطره هاك. شريت واحد lipstick mat، واو vraiment حاجة شابه بزاف بزاف. هذا غير اليوم شريته، packaging تاعه دايرة كيما هكا، voilà شوفوا كي جاي داير. vraiment هاد la couleur مع لي انا une blonde وكلشي تجي. هذا démaquillant من Golden Rose، انا شريته اليوم مازال ما استعملتهش وما قدرتش نعطيك نصائح عليه، بصح شا هو اللي كانت تبيع تما كاينه وحده من حباباتي نصحت لي بيه وقالت لي vraiment شباب ومليح وسييه، شريته ب 80,000. بصح شا هو لا من بعد كاينه لا سيته نقول لكم كلشي عليه. اي حاجة واحدة اخرى نسيتها من Flormar اللي هي هذه شريتها ب 25,000. ثاني بغيت نقول لكم هاد الماسكارا اللي شريتها من Golden Rose، voilà دايرة كيما هكا، راكم تشوفوا بلي كاع تنحات لي كتبان لي فيها، vraiment حاجة غاضتني بزاف. كي تحليها تلقاي l'applicateur تاعها داير كيما هكا، وهذه vraiment عطاتني volume للشفار تاعي، يعني vraiment حاجة عطاتني volume للشفار تاعي وعجبتني بزاف بزاف. malgré كي شفت l'applicateur تاعها داير كيما هكا خفت منها، قلت بلي ما غاديش تطلع لي. علاش؟ خاطرش الماسكارا كلشي الاساس على l'applicateur تاعها، اللي يجي غريد اللي يجي رقيق، كل وحده وعندها l'applicateur مختلف على اختها. المهم هذه فيها غير عيب واحد، malgré تكثر زعما volume، حاجة ما شاء الله حاجة vraiment روعه. طول الشفار ماشي طولهم حتى لتما باه واحد ما يكونش كذاب، انا ماشي ندير publicité بعد لكم كاع بصح شريتهم دراهمي حتى واحد ما راه سامع بيا. نقول لكم باللي العيب الوحيد اللي فيها تكثر لك بزاف les produits، معناها اذا شريتيها وشتيها تكثر لك بزاف les produits وبغيتي تقلي، نصحك اختي ولا حبيبتي اش ديري؟ تقلبي papier mouchoir وديريه كيما هكا voilà، وتمسحيها في papier mouchoir غير خفيف باش كي ديريها على عينيك ما تلاخرلكش، باش كديري على عينيك ما تطلصلكش بزاف وما تكثرلكش les produits تما بزاف وتبان لك حاجة moche وماشي شابه وماشي naturelle. voilà هادو هما المعلومات اللي حبيت نشاركهم معاكم، النصائح اللي حبيت نعطيها لكم. plutôt هادو ماشي نصائح راني نعطيهم لكم، وانما راني نشاركهم معاكم صوالح اللي vraiment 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 تمنيت لو كان واحد يقولها لي قبل ما تطفر فيا ونضيع كاع هذوك الدراهم اللي ضيعتكم كاع الصوالح اللي شريتهم. باغي نقول لكم دركا la différence ما بين Flormar و Golden Rose. باغي نعلمك بلي كي تروحي تشري Golden Rose عارفي ولازم تكوني متقفه من هذه الناحية، باللي كي تفوتي la somme تاع 100,000 اللي هي 1000 دينار جزائري راح يعطوك cadeau، d'accord؟ هذه لازم تحطيها في راسك باللي راح يعطوك cadeau. نوري لك les cadeaux par exemple اللي عطاوهم لي انايا. Voilà عطاوني هادو، عمرتها بال voilà عطاوني هادو lipstick، عطاوني هاد lipstick cadeau من Golden Rose. عطاوني ثاني حاجة اخرى، عطاوني هادو cadeau، هادو تاع الطفار تاعنا. وزدت اليوم كي شريت وفت 100,000 راهم زادو عطاوني هذا، سما راه عندي زوج. راه عندي زوج من هذه وزوج من هذه. حاجة واحدة اخرى ثاني نحب نعلمك بها اللي هي voilà باش عطاوني cadeau، عطاوني هادو تاع ايلينر، عطاوني هادو تاع ايلينر زعما par exemple وحده اللي ما تعرفش دير ايلينر ولا voilà تكتبها كيما هكا وتحطها على عينيها ودير ايلينر. ايه كاين حاجة واحدة اخرى، كلمة تاع ايلينر على بالي شحال من واحد commenter عليها هذه هي ايلينر، ما تقوليش ايلينر تقولي ايلاينر ولا ما على باليش كاع. هذه هي l'accent تاعي، désolée الا ما عجبتكش هذه الكلمة، بصح هذه هي l'accent تاعي. عطاوني ثاني هاد ال trousse الشابة، عطاني هاد ال trousse الشابة. يعني شوفوا شحال عطاكم les cadeaux، كل ما تشوفي كل ما تفوتي 100 دينار 1000 دينار راح يعطوك les cadeaux بزاف. vraiment عجبتني هذه، هكا راهم يشجعوا المشتري الناس اللي يشروا عليهم باش يشروا اكثر. حاجة واحدة اخرى ثاني نحب نقولها لك على فلورمار واللي هي دوكا كملنا مع جولد روز نروحوا لفلورمار. فلورمار ما يمدوش les cadeaux، بصح عندهم système واحد اخر. اذا كنتي par exemple coiffeuse ولا maquilleuse ولا وحده تشري بزاف ماكياج وتحب الماكياج addicted، نبغي نقول لك باللي كاين حاجة اسمها carte fidélité اللي هي كيما هكا. carte fidélité اللي دايرة كيما هكا، كل ما تشري حاجة كي تبغي تخلصي روحي قولي له يعطيك carte fidélité. علاش؟ خاطرش غادي تلمي les points، ولما تلمي les points par exemple توصلي 1000 points يعطوك les cadeaux. وحاجه واحدة اخرى في ال carte fidélité تنفعك، شا هي؟ لا انك des fois طلعها افو طلعها شفت الكميون زقي. ايه صح. حاجة واحدة اخرى بغيت نقولها لك على carte fidélité هي des fois يديروا ال solde على صوالح ولا ينقصوا باش يشجعوا الناس يشروا، mais ماشي اي واحد يجي يشري ما يكونش مثقف ولا ما يعرفش على هاد الصوالح ينقصوا له، لا بصح اللي عنده هاد la carte راح ينقصوا له وراح يعطوه les cadeaux. c'est pour ça راني قلت لكم اذا كنتي تشري بزاف و vraiment تحبي تشري على فلورمار لازم تقول لهم يعطوك carte fidélité، وهذه باطل ما تدفع عليها ما تخلص عليها دراهم ما والو، هكا باش انت تستفعي. وحاجه اخرى ثاني حابة نقولها لك على جولد روز، اذا كنتي ما تعرفيش ال système تاع les cadeaux، par exemple كي تفوتي 1000 دينار يعطوك cadeau، ما راحش يعطوك cadeau. اللي قولي له انت باللي قالوا لي في الفيديو تاع فلانه ولا باللي قالوا لي باللي كي تفوتي 1000 دينار راح يعطوك ال cadeau كيما هكا، كيما هكا راح تدي حقك. علاش راني نقول لك كيما هكا؟ خاطرش انا هادو الصوالح ما كانش عبالي بيهم، حتى وليت client نروح ونجي نروح ونجي تقريبا شريت نص الصوالح كاع اللي عندهم عادات باش عرفت هاد المعلومات. وكنت نتمنى يا ريت لو كان وحده ولا واحد جاو خبرني كيما هكا، وراني vraiment استفدت بزاف دراهم ونقصت بزاف مصروف على روحي. voilà هادو هما الصوالح اللي حبيت نشاركهم معاكم. كاين voilà هادو هما الصوالح اللي حبيت نشاركهم معاكم. نتمنى يكون عجبك هذا الفيديو، نتمنى تكون استفدتي من هذا الفيديو. حاجة واحدة اخرى نتمنى ثاني يكون عجبك اني كسرت الروتين وجيت لهذا المنظر الطبيعي والبحر راه مورايا وراني هنايا، وتكوني يعني فرحتوا معايا واضاءة وكل شيء طبيعي. حاجة واحدة اخرى الشاش راه عبالي بلي كاين بزاف شاش راه يتبعوا هاد les vidéos malgré ما يعرف والو على الماكياج يبغى يدخل غير يستفهم. كاين بزاف شاش راه قالوا لي باللي دي هي ما ديريش maquillage s'il te plaît، رانا باغيين نشوفوك بلا ماكياج. voilà راني vraiment اليوم بلا ماكياج، ما كاينش قطرة تاع ماكياج في وجهي، ماني دايرة ايلينر، ماني دايرة ماسكارا، ماني دايرة حتى حاجة. voilà راني طبيعية وراني في الطبيعة. نقول لكم نحبكم ونتمنى لكم كل خير ونتمنى تكونوا استفدتوا. حطوا لي في التعليقات نقول لكم نحبكم. وصحاب الباك حبابي، اوه تفكرت صحاب الباك حبابي vraiment بزاف ناس من هذاك الفيديو اللي درته، بزاف ناس حطوا لي تعليقات وبزاف ناس رديت لهم على التعليقات اللي حطوهم لي، بصح ما كانوش يجوا يشوفوا التعليقات اللي انا عاودت علقت عليها. اصحاب الباك نقول لكم نحبكم وقلبي راه معاكم ونتمنى لكم ربي يفرج عليكم، ونتمنى كاع تخدموا. راني ندعي لكم ليل مع النهار، كاع الناس حبابي اللي قالوا لي دي هي دعي لنا، راني ندعي لكم من القلب. كانت معكم حبيبتكم دي هي اللي تحبكم قد الدنيا. اذا عجبك الفيديو ديري like، اذا كنتي جديدة معنا وحابة les vidéos وقت اخرين يوصلوك ما تنساش ديري subscribe، abonner، اشتراك في la chaîne تاعي في هذيك الحمراء. نقول لكم كانت معكم دي هي اللي تحبكم قد الدنيا.